في الخرطوم كان في عندنا كنيس، بس كان في يمكن 250 فاميليا يهود، والباقيين كانوا أصحابنا نصارى ومسلمين. الحياة حلوة، كانت الحياة حلوة، وما كان في فرق بين anybody. ما كنا نقول ده يهودي ولا ده نصراني ولا ده مسلم، كنا كلنا أصحاب، كنا يعني زي أخوان، ما كان في فرق أبدا أبدا بيناتنا. أنا اسمي ليلي دويك، بس اسمي قبل ما أتجوز كان ليلي بينتو، وكنا في بورت سودان ساكنين، وأنا اتولدت في بورت سودان. وبعدين لما كان عمري 16 سنة رحت للخرطوم، وهناك قابلت جوزي، وبعد 4 أشهر اتجوزنا. في بورت سودان ما كان في يهود، بس فاميليا واحدة ونحن. كان عندنا عيشة مهولة، وكنا مبسوطين خالص خالص. والسودانية كانوا كويسين قوي معانا، يعني ما كانوا بطلين، وهم ما طلعونا من السودان، نحن بنفسنا طلعنا عشان خوفنا، يعني كانوا ابتدوا شوية يعني كده، بس معانا ما كانوا بطلين أبدا أبدا. السودانية كانوا كويسين. وبتذكر كان في demonstration، وكانوا فايتين من جنب بيتنا، وكانوا عندنا أصحابنا إجوا عشان كمان كانوا خايفين كلهم. كان بيحرقوا العربيات وبيكسروا البيوت وتبل. فاتوا من جنب بيتنا، كان عندنا كل واحد كان عنده عربيتين في جنب بيته، وأصحابنا بعربياتهم فاتوا من جنب البيت. سمعناهم بوداننا، قالوا الجماعة دول كويسين، ما لازم نأذيهم. يعني ما كانوا بطلين مع اليهود، ما كانوا كويسين. وأي سنة تركتوا من السودان؟ 64. 64. كيف أخذتوا القرار أنتم تتركوا السودان؟ ما عشان كان في الاستقلال وكان في كل الدوشة دي، قالوا له لجوزي ما لازم تسيب مراتك، خليها تروح، أولادها قاعدين كلهم في إنجلترا، خليها تروح ونحن نفضل الرجالة ما بيأذونا، نحن قاعدين. وأنا جيت وهو فضل في السودان، وإجا بعد 6 أشهر بعدين. جوزي أنا ما في حياتي ما اشتغلت، قاعدة في البيت مع أولادي. بس جوزي كان عندهم شركات agencies، بتاع شركات من إنجلترا، من فرنسا، من إيطاليا. كانوا بيجيبوا خزن safes، خزن عشان شوية العربي بتاعي نسيته unfortunately. البنات كانوا في المدرسة لغاية عمرهم 11 سنة، وواحدة كان يعني الصغيرة كان عمرها 10 سنين لما جاتت للندن. وبعدين الولد كان عمره 7 سنين برضو. أقول لك الحق، ودينا للبوردينج سكول عشان قالوا ما حيخلونا نطلع من السودان، بس ما كان مظبوط، ما كان، بس كانوا الناس تتكلم. الحياة كانت هايلة. كان عندنا الكلوب بتاعنا كل يوم، كلهم يعني كل فاميليا بياخدوا أولادهم بيروحوا للكلوب، بيقعدوا العجايز بيقعدوا بيلعبوا كوتشينة والأولاد بيلعبوا. وكان في ناس مرات يعلمون يلعبوا تنس وحاجات كده. وكان في واحد بيعمل سندويشات وحاجات كده، والأولاد كانوا مبسوطين، بتحبوا يتفسحوا ويلعبوا. الساعة 8 كل واحد بياخد أولاده بيوديهم البيت، ونحن يعني ما كنا عجائز صغيرين، كنا نروح البيت نحط الأولاد يناموا، ناخد بعضنا نروح يا نتعشى برا
يعني نروح السينما كان عندنا أبونيه في السينمايات. كان كل ليلة بيغيروا الفيلم بقى. كنا نروح، كان في 3 سينمايات، كان عندنا بوكس بياخد 5 تنفار، نقعد في البوكس ننبسط. بعد كده يا نروح نتعشينا يا نرجع البيت. في أجانب في خرطوم في هذيك الفترة؟ مليان، كان في تلاينة وإجريج كان في مليان آباط، ودول كل الآباط اجوا من مصر افتكر. ايوه هم من اصلهم كانوا من حلب، وبعدين ابويا كان راح لمصر، ومن مصر راحوا للسودان، وامي كانت مع اختها لما اتجوزت اخذتها معاها للسودان تسكن معاها، وقعدت معاها واتجوزت كمان هي في السودان. وكان اصحابهم كلهم، كان في نصارى، كان في يهود، كان في مسلمين. أول حاجة لما كان العيد بتاع بوريم لازم نخبز يمكن 6 7 8 أصناف، وكل واحد يبعت الخدام. كان الخدام عندنا الخدامين ثواني كده قدهم، وصحون صحون صحون كل الأصناف، يروح يودي لبيت أبوها، يودي لخالته، يودي كل واحد عنده صينية زي ما هي، مش صحن واحد، لازم من كل حاجة يبعتوا لهم، وهم من يبعتوا لنا بعدين. أول حاجة ما كان عندنا أفران، كان لازم نبعت في الفرن العام. الخدام كان بيجي بالعربية بالحمار تضحك دلوقتي. وأمي الله يرحمها تعمل كل الحاجات في الصينية ويحطوها فوق الكارت بتاعة الحمار، يودوها الفرن. الخدام يقعد يستنى لغاية ما تخلص من الفرن عشان ما حدش يمسكها ويرجعوها يرجعوا لنا اياها. وبعدين الحمد لله لما جينا للخرطوم جوزي كان ايجنت بتاع how do you say بتاع شركة بتاع أفران كهرباء. أنا كنت أول واحدة كان عندي فرن كهرباء. جاب لي الفرن الكهرباء اتليست كان عندنا نعمل whatever اللي لازم نعمل في البيت. بعدين في بيسح ما كان عندنا شيء أبدا، كان لازم كل حاجة نعمل بإيدنا. أمي الله يرحمها تعمل مربى البلح، مربى البرتقال، مربى الأنجاس، كل ده كان لازم تعمل في البيت عشان ما كان في شيء كشير. وما كنا ناكل غير المساء اللي ماي أنكل كان يبعت لنا من مصر المساء، عشان ما كان في مساء في السودان، يبعت لنا من مصر المساء وبسكويت بتاع بيسح، كان هايل. وبعدين اهو كده الدنيا. أو رأس السنة ويوم كيبور بتذكري؟ يوم كيبور بقى دي another thing. كان يوم كيبور كنا كلنا بنصوم، نروح الكنيس. الناس اللي كانوا ساكنين بعيد مساكين كانوا يناموا في الكنيس، ومرات يناموا يعني زي مثلا بيت أبوها يحطوا سراير عندهم، كانوا يقعدوا عشان جنب الكنيس. الناس يجوا يقعدوا عندنا يناموا يوم 2 3 يستنوا عشان يروحوا الكنيس، عشان ما كانوا بيركبوا الأوتوموبيل في كيبور. وبعدين نروح نقعد في الكنيس طول النهار، ما كنا نرجع، لازم نقعد من الصباح لغاية ما نفطر. بس كان في كنيس واحد في الخرطوم؟ بس كنيس واحد. وبعدين لما خلاص باعوا الكنيس جابوا كل السفارين برا طلعوهم، منهم اجوا لانجلترا، منهم راحوا اسرائيل.
انت بتشتاقي لشغلات معينة في خرطوم؟ بشتهي ودلوقتي لغاية دلوقتي بقول يا ريت من مش ما عايزة أروح أسكن، لا خلاص أنا عشت هنا دلوقتي، بس بشتهي أروح أشوف، بشتهي أروح أشوف فين كنت، فين عشت تذكري الشوارع والحارة بس بيقولوا كله راح، يعني حتى فين ما كنا ساكنين بيتنا بفتكر كسرون بنوا حاجات تانية ما بعرف. مؤخرا وزير الأوقاف أعتقد أو الشغلات الدينية دعا اليهود يرجعوا للسودان، مزبوط، ده سمعنا قال لنا نرجع. شو رأيك عن الدعوة هاي؟ ما بعرف إذا كان أي حد تاني رح يرجع يسكن في السودان، له في 3 تنفار بفتكر لسه في يهود في السودان، بس ما بعرف مين هو، ما بعرف. كان في حرب في السودان في السنوات الأخيرة، أيوة. كثير مشاكل. شو بتحسي لما بتسمعي الأخبار من السودان؟ بتأثر، بزعل عليهم عشان ما كانوا ناس بطالين مساكين، يعني تعذبوا، بس اهو الدنيا كلها مقلوبة. Like a bird on a tree